الحمد لله والشكر، مبروك للجميع. الحمد لله والشكر، مثل ما تعرف يعني هاي نهاية الدوري واحنا منافسين على اللقب. مثل ما تعرف احنا كل مباراة ولها ظروفها ولها خاصة ونعتبرها نهائي، يعني اعتقد احنا ما بعد ما نقدر ننزف نقاط. اتوقع انه اللي ينزف نقاط اعتقد راح يكون وضعه صعب المنافسة على اللقب. ومثل ما تعرف الان اصبحت واضحة المنافسة بين الشرطة والزوراء، واحنا جاي نسعى كل ما عندنا اللي نكون او الاقرب لاحراز لقب الدوري، وهذا طموحنا ونسال الله سبحانه التوفيق ان شاء الله. شفتك مستعجل تريد تسجل. اكيد يعني سبحان الله، اي سبحان الله، هو توفيق من الله سبحانه وتعالى. كنت اتمنى انه اسجل، لان هو رصيدي لي يعني كلاعب. تعال تصير كل لعبه جول، تعال شنو السر مالتك؟ شنو ها وتهم عندك على الجو ومتتاليه. شنو السر؟ ايش عندك؟ انا جالس اشوفك وجالس ما هو بعد ما يشوفني يمكن صوتي انا مو يعني قام يسجل. حبيبي يستاهل يستاهل. والله الحمد لله الشباب ما شاء الله مستواك جيد حبيبي، يعطيك العافية. الشباب كلهم ما قصروا، عندنا هدف وهم مواصلة النتائج الجيدة، وان شاء الله ننتظر تعثر الشرطة ان شاء الله في المباراة الجاية. انت دائما من مراد يسجل انت تسجل، اليوم انت ليش ما خليت مراد يسجل؟ اليوم دخل متاخر. شفت يسوي هيك يمكن ما يريد اقول. حلوة العمانية جبت؟ ايه كل مرة اروح عمان اجيب لهم. وين؟ لا يريد لي انا اريد. خلاص ان شاء الله حاضر. كل شيء ما شفت من عنده، ما ادري وين يوديهن. مراد حرام عليك. طيب الحلوة العمانية. هم طيبين. ايوه العمانيين محبوبين حبيبي والله. هو طيب نفسكم. بس ما لابس هاي، ما تلبس هناك. هناك بس هناك بعمان وهناك تلبس في الاعياد بس. شلون مراد وياك؟ والله طيب، اموره طيبة زين هالفترة هذه. بس انت ما تساعد وياه شوف الفترة الماضية كان وايد ربش كثير حركة، لكن هذه الفترة هذه ربش يعني شنو؟ يعني ربش يعني كثير تشاقه. وهسه هذه قام يسجل. الحين مع الاهداف صار يهدي شوية، صار حتى ثقل علينا. اي بالضبط، هذا اللي راح اوصل لك، هذا اللي اريد اوصل لك اياه. ايه يعني صار الظروف. قول على فاطمة شوية ما شفته. ايه لكن هسه موجود يمنا سجل من حقه، من حقنا. هي صارت. يستاهل الحقيقة والله، اضافه للفريق ولاعوب وقبل هاي واخلاق ان شاء الله. العمانيين كلهم. اي والله ان شاء الله الله يوفقه ان شاء الله. يعطيك العافية اخوي. الحلوة العمانية شكرا. ان شاء الله. اعطيها المراد وجهه. ان شاء الله بعد العيد على طول. حابل مالكم طيب. والله. ها صار لنا هواي مو؟ صبا. صبا.